السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديدة وحصة جديدة ان شاء الله. اليوم غادي نشوفوا الصفحة 138 139 و 140 دائما من الكتاب ديال ميز ابرونتيساج اون فرونسي ديال السنة الثالثة من التعليم الابتدائي. نبداو على بركة الله بلا ما نزيد نطول عليكم. جبدوا الكتاب ديالكم ولو كرايون ديالكم ويلا تبعوا معايا الحصة. راه مازال الصوت ديالي مزعج. مازال ما بغاش يتقاد، مازال ما بغيت تريقلا. اذا التكست كما هيدا كما تنشوفوها. لو سيكل دو لو بحال قلنا دورة الماء. لو باس par un cycle naturel. L'eau passe par un cycle naturel. L'eau des océans, des mers et des fleuves s'évapore sous l'effet du soleil. Les nuages se forment et donnent lieu à la pluie. L'eau de pluie pénètre le sol. Il va aussi couler, faire grossir les ruisseaux, rejoindre les fleuves, puis retourner à la mer. Ce voyage recommence sans arrêt. L'eau passe par un cycle naturel. الماء يمر من دورة طبيعية. naturel طبيعية. l'eau des océans les océans هما المحيطات. des mers هما البحار. et des fleuves هما بحال الأنهار الوديان. s'évapore يعني تتبخر. sous l'effet du soleil يعني تحت تأثير الشمس. soleil هي الشمس. les nuages هما السحب أو الغيوم. se forment et donnent lieu à la pluie يعني ملي تيتبخر هذا الماء تيتشكلوا لنا السحب وتيعطيونا الأمطار. l'eau de pluie pénètre le sol ملي تهبط الشتا داك الماء تيدخل في التراب، تيدخل في الأرض، تيضرب في الأرض. il va aussi couler, faire grossir les ruisseaux, rejoindre les fleuves, puis retourner à la mer. يعني ملي تعاودي تصب ديك الشتا عاوتاني كتجي كتصاوب لينا الانهار، وهذوك الانهار كيتكبوا في البحر وعاوتاني هكا كتجي الشميسه عاوتاني وتيتبخروا وهكذا الدوره. سو فواياج ريكومونس سون اري يعني هاد الرحله هادي ديال الماء ريكومونس يعني كتبدا تعاود، كتبدا الدور بدون توقف. سون اري يعني بدون توقف. لي كيسيون souligne la phrase qui correspond au dessin. Voilà le dessin. هذا الرسم هذا شنو فيه؟ غادي نسطرو سولين، غادي نسطرو على الجواب الصحيح او الجمله المناسبه لهذا الرسم. les nuages se forment et donnent lieu à la pluie يعني الغيوم كتكون وكتعطينا الامطار. ب l'eau des mers s'évapore sous l'effet du soleil يعني ماء البحر يتبخر بفعل الشمس soleil. سي l'eau de pluie pénètre le sol ماء المطر يعني تيضرب الارض او لا تيمشي مع الارض او لا يخترق الارض. شكون في هادو اللي مناسبه لهاد لو ديسان لهاد الرسم هذا؟ بطبيعه الحال هو حيت هو اللي فيه بلوي وفيه نياج. ها الا كاع انا ما فهمتش كاع المعنى ديال هاد لي فراز. هنا كاينه السولي، ما كايناش هنا شي سولي هي الشمس ما كايناش. ميغ هما البحر، ما كاينش هنا شي بحر. هنا بينيتر لو سول، هنا لو سول زعما الارض التراب ما كايناش. دونك باينه هذا مثلا الا كاع انا ما فهمتش المعنى تاع لي فراز ديما نحاول نتصرف بذكاء، واخا ما فهمتش الحاجه نحاول نقلب على شي تويشيات اللي يوريوني الجواب الصحيح، ماشي غير في القرايه في ايتها حاجه ديما نحاول نستخدم الدماغ ديالي. دو لي فراز بوي اكري فري او فو يعني غنقراو لي فراز ومن بعد غنديرو فري او فو حسب هاد لي كيسيون تعودنا عليهم. l'eau passe par un cycle naturel. l'eau s'évapore sous l'effet du froid. le froid هو البرد يعني الماء كيتبخر بفعل البرودة. le voyage de l'eau recommence sans arrêt. هاد لي فراز هادو غنلقاوهم في التكست. l'eau passe par un cycle naturel vrai هادي اصلا اول جملة كاينة في التكست.
الا رجعتو للسطر رقم 1 في التكست غتلقاو هذا لو باس باغ ان سيكل ناتوريل. لو سيفابور سو ليفي دو فروي. نو فو، حيتاش دو سولاي راني لساني جاب سولاي. فخوا ماشي البرود، ما كيتبخرش الماء بفعل البروده وانما بفعل الحراره. سي فغي فعلا، لان لو فواياج دو لو ريكومونس سونز اري، يعني هذيك الدوره تحت الماء تدور بدون توقف. وهاد لا فراس كاينه في اخر سطر، السطر 11 في التكست. 3 écris une phrase pour répondre aux questions. دونك عندنا دي كيستيون اسئله حنا غادي نجاوبوا عليهم فراز. هاد لا فراز غالبا غنجبدوها من التكست. دو كوا بارل سو تكست، يعني علاش تيهضر هاد التكست هذا. Par quoi commence le cycle de l'eau؟ باش كيبدا، بماذا يبدا اولا بماذا تبدا دوره الماء، شنو هي اول مرحله تيبدا بها داك دوره الماء. دونك دو كوا بارل سو تكست، على ما يتحدث التكست النص. دونك لو تكست بارل دو سيكل دو لو، كيهضر على دوره الماء. الجواب ممكن تكتبوا غير العنوان، شتو العنوان ديال التكست لو سيكل دو لو، هي اللي تكتبوه هنايا راه هي جواب، لانه هو علاش كتهضر التكست. باغ كوا كومونس لو سيكل دو لو، يعني هذيك الدوره تاع الماء باش كتبدا. لو دي مير سيفابور سو ليفي دو سولاي، هي اللي كاينه في السطر 2 و3 و4. انا حاولت ندير لكم فراز وحده، يعني انه الماء ديال البحر تيتبخر بفعل الحراره. كومبليت لي فراز، هاد لي في هاد اس حيدوها بلاش لي ما تخليوهاش، لانه سو لي في دو سولاي نو سولاي وحده، دونك حيدو اس. 4 كومبليت لي فراز. لو دو بلوي سو فواياج، هاد لي فراز هادو غادي نكملوهم، غنمشيو نقلبوا على الكماله ديالهم فين من التكست. مثلا لو دو بلوي نمشيو نقلبوا في التكست، لو دو بلوي لو دو بلوي فين كاينه لو دو بلوي في التكست، يلا وقلبوا على الكماله. سو فواياج تا هي سو فواياج، فين هي سو فواياج. دونك لو دو بلوي كاينه في السطر 7، سو فواياج كاينه في السطر الاخير سطر 11. الجواب هو هذا، ها انتم. لو دو بلوي بينيتر لو سول، لو سول حيدو هذه نديرها زنقاس، انا والله ما درتها. يلا بنت ليا. لو سول، هاد لا فراز هادي ها هي كاينه باش تعرفوا فين جبناها من التكست، كاينه في السطر 7 لا لينيو 7. سو فواياج هي اخر حاجه كاينه في التكست. الا انا دابا تنهضر معكم على اساس راه الكتاب حداكم، ها تنهضر بحال جالسه معاك. الكتاب هز الكتاب ديالك، السطر الاخر في التكست رقم 11 هو الجواب. دونك سو فواياج ريكومونس سون زاري. نتوما غتكتبوا خلاص هنا، حيت انا غير ما كنبغيش نلصق لكم هادشي. سي بون دوزو الصفحه الاخرى. فوالا ليكزيرسيس هذا سهل. اكري لي مو افيك لي سيلاب دوني. فوالا هما هادو لي سيلاب، المقاطع الصوتيه هما هادو. غنحاولوا نلصقوا 2 ولا 3 باش نكونوا الاسم ديال داكشي اللي كاين في الصوره. دونك كيسكو سي هذا غويسو، هذه في الرابط غويسو. هما دوك الجداول اللي تيتشكلوا لنا من الماء، اللي تيطيح الشتا كيبداو شي خطوطه ديال الماء تيكونوا في الجبال وتيكونوا قبل ما يتكبوا لنا في الواد، هذوك الخطوطه هما اللي غويسو، بالعربيه كيتسموا الجداول. هذا شنو هذا باين سي لو سوليي، سو ها هي سوليي، الشميسه هي السوليي. اخر حاجه هما الغيوم او السحاب، لي نياج، نياج نياج. صافي نمشيو ندوزو لسا كوش سو كي ا لو ميم سونس كو لي فراز دو تكست. فوالا هاد لي كيسيون هادو تا هما كيكونوا بزاف. تتكون عندي واحد لا فراز تنمشي نقلب في هاد الاختيارات شكون اللي عندها نفس المعنى ديالها. هي الفراز الاولى لو سيكل دو لو، هنايا لو دو بلوي فا بينيتر لو سول. لو سيكل دو لو هي دوره الماء، شكون في هادو اللي عندها نفس المعنى. لو غاسبياج دو لو، لو غاسبياج هو ضياع الماء. لو فواياج دو لو رحله الماء. لو باركور دو لو مسار، بحال قلنا المسار ديال الماء، الطريق ديال الماء بحال هكا. هنا ممكن نختاروا باركور، ممكن نختاروا لو فواياج. شتي كاع الا اختاريتوا لو فواياج دو لو راه هي كاع احسن، اقرب للجواب الصحيح.
المهم اللي خاطئه اللي ما خصهاش دار هي هاد لو غاسبياج دو لو، لا علاقه لها بهاد لا فراز هادي. دونك لو فواياج دو لو هو الجواب الصحيح، لو فواياج دو لو هو الجواب الصحيح. حتى باركور راه ممكن نستعملوه صحيح، لانه كيبقى باركور يعني بحال مسار ديال الماء، شو تيدير الماء كيمشي من البحر، الغيوم، الامطار، التبخر، يعني كيتسمى باركور. داكشي علاش قلت لكم هادي ولا هادي بزوج بينهم صحاح، اللي صحيحه اكثر هي لو فواياج دو لو. المهم هادي راه خطا، حيت هادي كتهضر على ضياع ديال الماء. لو دو بلوي فا بينيتر لو سول، بينيتر لو سول بحال الماء هكا غادي مع تيضرب في الارض. L'eau de pluie va s'introduire dans le sol, l'eau va s'évaporer dans le ciel, l'eau va se glisser dans le sol. دونك الجواب اللي اختار يسألنا هو هذا، لانه مثلا الماء غيدخل تيضرب في الارض، تيدخل في الارض. حتى هذا راه صحيح، لو فا سو غليسي دون لو سول، حتى هذا راه صحيح. المهم اللي ما صحيحش هو هذا، لو فا سيفابور دون لو سيل، يعني هاد الجمله هادي كتهضر على تبخر الماء، وهاد الجمله اللي حنا عندنا في التكست ما كتهضرش على تبخر الماء، كتهضر على ان الارض، ان الشتاء كطيح تدخل في الارض. يعني سواء درتو هادي او هادي راه بزوجهم تقريبا نفس المعنى، يعني صحاح مقبولين بزوج. دوزو الموالي. باغ لانترو بوي ريكوبي لي مو دو لا ميتيو. ميتيو هو النشرة الجوية، هو الطقس، هو الطقس بالضبط، هو الطقس ماشي النشرة الجوية، الطقس. دير عندنا هاد الكلمات سولي، بلوي، نياج، فواياج. شكون في هاد الكلمة اللي هي ما كتنتميش للعائلة ديال الطقس؟ سولي الشمس، بلوي المطر، نياج السحاب، فواياج السفر. باين هو السفر، لا علاقة له بهذا. دونك لي مو اللي غنكتبو هما هادو، سولي، بلوي، نياج، هادو هما الكلمات اللي متعلقين بالطقس، الشمس والمطر والسحب، الغيوم يعني. 8 on trouve le mot qui convient puis recopie la phrase. هنا عندي زوج تاع الاختيارات، عندي il و elle، ها هي كاينه هنايا il و elle و il avec s. الكلمات اللي هما فيمينا يعني عندهم لا كنحيدوهم وتنديروا بلاصتهم ال، بحال قلنا في العربيه هي. الكلمات اللي ماسكولين يعني اللي مذكر عندهم لو، ممكن نحيدوهم ونديروا بلاصتهم il، بمعنى هو. هادوك الكلمات اللي عندهم لي، عندهم لي يعني بلوريال ماسكولين مذكر، ممكن نحيدوها ونديروا لها il avec s، هم، هي، هو، هم. تقريبا راه بحالها في العربيه، راه ماشيش هذه هي الناس، ولكن غير تنحاول باش تفهموا. دونك نجيو لهنا، عندي هذه الكلمه لو غنحيدها باش غادي نعوضها، واش بإيل ديال المذكر ولا آل ديال المؤنث. باش نقول لكم حاجه، لو الماء في الفرنسيه راه مؤنث، كنقولوا هذه الماء في الفرنسيه، في العربيه كنقولوا هذا الماء عذب مذكر، ولكن في الفرنسيه راه هي مؤنث. يعني ملي غنعوضها ب ال، غنحيدها هي، غنحيدها وغنكتب ال. لي نياج خلاص هذه راه باينه حيت عندها اس، باينه غنختار هذه اللي عندها اس، يعني انه جمع بزاف. لو فواياج السفر، لو فواياج هو مذكر ماسكولين، يعني ملي غنحيد لو فواياج غادي نعوضو ب il، وغنكتب كيف ما هكا. كنحيد هذوك الكلمات اللي عندي هنا بالاحمر وغنعوضهم بهاد لي برونوم بيرسونيل اللي عندي هنايا بحال هكا. il passe par un cycle naturel. الا لاحظتوا راه ما غيرت حتى حاجه في لا فراس، خليتها كما هي، تنحيد فقط هاد لو مو لو سوجي وتندير بلاصتو الكلمه المناسبه، هاولا في الحقيقه الضمير المناسب. il passe par un cycle naturel, elle donne lieu à la pluie, il recommence sans arrêt. هذا هو بسيط. الا عندي الفيمينا يعني المؤنث كندير بلاصتو ال هي، الا عندي المذكر يعني الكلمات اللي كيبداو بلو ولا ان تندير بلاصتهم il هو. الكلمات اللي تيبداو بلي في الماسكولين يعني مذكر كنديروا هاد ال هادي. تمرين 9 هو ماشي تمرين وانما غوكوبي، هذا خط غادي نعاود نكتبوا هاد الفراز هنايا، ما فيها حتى شي حاجه، هادي غنعاود نكتبوها ونحترموا الكلمات كيفاش كيتكتب. Je produis
mais ces mots en ordre pour former une phrase. دونك عندنا هاد الكلمات هادو غادي نرتبوهم ونقادوهم باش يعطيوني فراس. هاد الكلمات هادو هي جمله تنعاودوها من الصباح وحنا تنعاودو فيها. اسمعوا مزيان الكلمات: arrêt, l'eau, le, commence, pardon, recommence, sans, voyage, de. عرفتوا راه كاينه في التكست، كاينه في التكست وهي الاخرى. غتعاونكم هذيك لافراز الاخرى في التكست اللي كاينه في سطر 11 غتعاونكم مزيان باش تقادوا هادي. يلا دونك هي هادي: le voyage de l'eau recommence sans arrêt. Le voyage de l'eau recommence sans arrêt. بحال راهي زايده فيها لو دولو، لو فواياج دولو مزيده فيها غير هاد دولو. نجيو زوج، هاد زوج هذا التمرين بحال هذا اللي عاد درنا قبيله في الصفحه الاخرى. construis deux phrases comme dans le modèle suivant. عندنا هادي لو retourne à la mer. هي هاد الكلمه هادي اللي مسطرين عليها هي لو سوجي، غنحيدوها وغنديرو بلاصتها واش إل ولا إل. ها هي دارو بلاصتها إل. علاش؟ حيت لو فيمينا مؤنث، الا حيدناها غنديرو بلاصتها هي. نجيو لهادي لا مير، حتى هي غنحيدوها وغنديرو بلاصتها حتى هي إل. تري بيان. علاش؟ حيت هي فيمينا، حيت عندها لا. اللي عندهم لو كنعوضوهم بإل. اللي عندهم لا الا حيدتها كنديرو بلاصتها إل. اللي عندهم لو يعني مذكر ماسكينه كنديرو بلاصتهم إل. صافي. هذا هو التمرين بساط. بالنسبه لهذه هذه لا ديكتي تديروها في القسم على حسب الساده الاساتذه والاستاذات ديالكم، تيفتيو عليكم ديهم وانتم تكتبوهم بلا ما تشوفوا. صافي. نمشي دابا، نمشي في حالي. يلا باي باي.